الحمد لله على كل حال، ça a été bien passé، on a bien passé، درنا المناسك سيدي محمد، ربي يقبل علينا وتحية الجزائر. وشوف نقولها لك، شوف نقولها لك من قلبي، تحية الجزائر، تحية الجزائر، تحية الجزائر، وتحية ويحيى الشعب الجزائري، وربي يرحم الشهداء. فهمت؟ والله ينورونا لهيه، يعني ما كاش كيما بلادنا، نقولها لك، يعني كل احنا مسلمين كل خوا، ولكن الجزائر منظمه، الجزائر تحية الجزائر منظمة بها بحكومتها بشعبها.